فيها اللون ديال جوزه الكوك. وهاد الهضرة تسمعوا ليها مزيان. تيتبدلوا لك شي لعيبات، فهمتي، في راسك تيتبدلوا لك ما تتبقاش. انا ما عنديش يكتبوا لي في انا في الدراري تنعرفها الدراري، انا في ال GTA في الدراري عندها 21 عام، انا راه عندي 30 عام. واش انت مريض؟ هي راه هي هانيه، الراجل هاني خصو يكون كبر من البنت. انا تنقول الراجل خصو يكون غير داك الشيء البنية، الراجل يكون كبر من البنت minimum واحد 4 سنين 5 سنين باش يكون من الاخر. بنت قدي قدا ما نتفاهمش معاها، صعيب. علاش؟ بنت قدي قدا ما عرفتش. تيجوني حتى البنات بحالنا حتى هما تيبيو واحد كبر منه. البنات تاع دابا كنقول لك بيت واحد كبر مني، حيد واحد ف l'âge ديالهم تيجيو مبراش. بنت عندها 21 عام كون على ولكن هذه راه في ال nature ديال الدريه اصلا. دابا الدريه ماشي كتكسب واحد المناعة وواحد la maturité قبل منا حنا. دابا راه العمر ديال الدريه راه ماشي هو عمر ديال الدري، راه عمر ديال الدريه عندها 23 عام راه هو équivalent ديال واحد راجل عنده 30 عام. عندك الحق vrai. الدريات راه تيوصلوا لل maturité بواحد الطريقة راه ماشي بحالنا، دغيا كيكبروا هما. هادي انا متفق معاك فيها مليار. فهمتي؟ حنا الرجال تتكون في الوقيته 23 عام راه باقي براوش، باقي تخرج، باغي تدور، باغي تزها، باغي تسمي، ما عندكش ديك الحس ديال المسؤولية. صح الدراري la responsabilité ما عندكش 100%. واش فهمتوني؟ هند هذيك l'activité اصاحبي بينا نديرو هادي نمها، نديرو واحد اللعيبة زوينة. شنو هي؟ نعيطوا لهند. يلاه بالرجوله. ما عنديش نمرتها صاحبي، علاش ما نعيط لهند؟ والدريه تتقرا عندها ماستر صاحبي. عادي يقول لها لا خويا ما دابا انت دابا بلاتي واش الدريه عجباتك؟ الدريه ظريفة وزوينه. دابا شوف بلا لغة خشب، دو معايا نيشان. واش الدريه عجباتك؟ نيشان عادي، ما تسوق للشاط، ما تسوق انت قلبك اش كيقول. انا ما كنسوقش الشاط، نقول في قلبي ديما. انت هاد الدريه واش عجباتك؟ البنت فيها اللون ديال جوزة الكوكو عجباتني. نهضر معاك فيها اللون ديال لون الكرتون. لا ماشي لون الكرتون فاز، فيها اللون ديال جوزة الكوكو. عرفتي الكوكو تيكون بيض من الداخل. زويونه. دابا هي بيضة من الداخل. فيها اللون البرازيليين. دابا واش هي بيضة من الداخل؟ برازيليه، هي برازيليه والله، brasileiros وظريفه وشرباتني الماء. تولوزا زوينة والله، والله الا عجباتني. ودابا شوف واش الدريه عجباتك؟ كبنت كبنت بنت عشيراتني واحد شوية ماشي بزاف. دابا انا السؤال هذا très spécial، ولكن شوف جاوبني نيشان. لا واش ملي حطيتي راسك على المخدة واش قلتي ما كرهتش نعاود نتلاقى بهاد الدريه؟ كنت عيان ذاك اللحظة راسي المخدة نعست والله. انا نهضر معاك بصح. صافي اخويا، بغينا نديرو معاك شي حاجة زعما فهمتي. انت خضر. واش خضر؟ ما معاكش، بغينا ندخلوا معاك شوية الرومانسية اللعيبات. سامة انا راه رومانسي. رومانسي كان كيغني والله كنت مزك ليه في 2011 والله العظيم رومانسي. ما عرفتش انا كنت نتصنت صاحبي الاغاني تاع MC ياسينوس، حبي اللي كان رجعني ذكريات، حبي اللي خان نحسبو تتمنى والطريق ومن نريح. كان واعر MC ياسينوس يتصنتوا ليه دوك الواعرين. واش مريض صاحبي؟ ترى على زهير باوي قبل ما يدخل la salle. زهير باوي عرفت عليه حاجة وحده حصلوا عليه واحد العيلة عارف عليها انا. الصبيري تخيل تصيفط شي نهار شي دريه. انا نسولك واحد السؤال، ما عاودتيناش كي تفارقتي مع صاني وعلاش تفارقتي معاه؟ ولا دابا عاود لنا دابا راه بديتي حقبة جديدة، راه ماضي هذا، راه ماضي. ياك سولتيني وجاوبتك على هند، ايوا كون راجل اش طرا لك معاها؟ والدراري بغا يعرفوا، الدراري كتبوا يلا انا جاوبتك وتا نعاود لك. شوف انا عطيتك هذا السؤال، سولني انت اي سؤال بغيتي محرج نجاوبك عليه. يلا كون راجل. انا معاك. علاش تخاصمت معاها؟ دابا اخويا كان شي واحد كان صيفط لها، الفيديو مترجم بالالمانيه. حفظ الله. يا ديالك انت ولا ديال شي واحد؟ ديالي انايا، stream في stream فهمت؟ زين. وصيفطت لي واحد ال screen ديال واحد خونا كاتب ليها راه زعما ماشي انت هي اول دريه غتكون معاه وراه هما فعايلو هكا بنادم كاتب، اقسم بالله bro. والله ما كذب عليك الصاد. واو واو واو. والله ما والله هذا هو المعنى الحقيقي تاع لكني الحسد. يا ناري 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 الدراري بزاف. بلا كان صيفط لها بحال هكاك صافي. انا ملي صيفط وراتني دوك السكرينات ولا عيبات بقيت كنشوف. ناري على حقد، ناري على حقد. لا بزاف والله العظيم، والله. لا هذه لقطة خياليه. والله سكرينات هكا بالسكرينات صيفطاتهم ليه. فرنسا هاد اللعبة طرات ليا، وهاد اللعبة ما عمرني عاودتها لشي واحد. كنت مصاحب مع واحد الفرنسية ياك، وكنت مصاحب مع واحد التايلانديه، الله يسمح لي كنت نصبت عليها في الفلوس والله. الله يسمح لي، كنت صغير، كنت داصر والله. كنت كنقول لها بغيت نقرا الالمانيه، وكانت صيفطات لي شي 2 المليون. هذا واحد الدري عشيري في الحومه تيجلس معايا، كنت نوريه تنهضر معاهم. زيد. واحد الوقيته ديك الفرنسية كان سميتها نينا. نينا الحنينه. والله الا كان سميتها نينا، وباقي نينا عليها البنينة. غليظة وعندها واحد الحنيكه تحت عليها، عرفتي فين؟ عرفتي شكون هي نينا؟ لا. هي غابي في ال Red Dead. ياك؟ خصني علاش نهضر معاك انا دابا في الحياة الواقعية نقول يا غابي، اش من غابي شي غابي؟ نينا البنينه. المهم هاد نينا الدراري، فاش كنت في تنخدم قبل ما نخدم maître nageur، زيد. كنت ندخل فيسبوك تنكتب مثلا. واش vrai كنتي maître nageur في الدراري في piscine ديال الدراري والله الصغار؟ الا كنت maître nageur بالله. كان maître nageur في هذاك ديال الطوبوكوات، كينزل هو واقف هو maître nageur. شوف. ما عرفت مناش كانوا يعتقوا من الخلعه. كانوا الدراري الصغار تيركبوا في البيوت تيتقلبوا، تيبقاو رجلهم تيلعبوا في السماء، وتنجي تندوروا. والله العظيم، والله الا بصح انا خدمة هادي، انا ضم. خدمة what the fuck اصاحبي، ما فهمت، خدمة هادي. maître nageur ديال جوميا. والله الا راه maître nageur خدمت في what the fuck. انا كنت maître nageur في البحر، هذه عمرني قلتها. خدمت واحد الصيف. قول لي اللون تاع التونيات اللي تيلبسوا في البحر؟ صفر. والشورت؟ فيه الليموني والصفر. منقذ، سباح منقذ. سميت الصفاره تكون عندي maître nageur، على قلتي حاجة نعرفك واعر. الصفاره اللي عند ال maître nageur. الصفاره باش يصفراش من ماركه؟ ودابا على حسب، دابا تشوف في مراكش وقيلا كيعيطوا لها شي حاجه. ماشي، لا هي حنا صفاره ولكن الصفارة. ماركه. اه الماركه. آه. ديال الصفاره هذه ما قريتهاش. فوكس. فوكس. فوكس، هاي عرفوها ال maître nageur، كاع les maîtres nageurs كاع عندهم الصفاره سميتها. لا هذه ما هذه عمرني. اشهر ماركة في الصفاره. هذه كتبت فيها الصراحه، سمحوا لي الدراري، ما عمرني كنت maître nageur. شي خصنا خويا. اه. شي. انا maître nageur تيبان من الفورما، واش انا عندي فورما ديال maître nageur؟ لا عندك. كنت كنلبس الشورت ديال ال maître nageur، علاش؟ حيت الدريات تيتاتيراو من ال maîtres nageur ات. انا كنت maître nageur بدا تاتيرا ليا حتى شي واحد. في مراكش؟ في مراكش والله. ما عرفتش. كنت رقيق، كنت خايب. الدراري، علاش ال maîtres nageur ات كيتلوطوا بزاف؟ هذا السؤال زعما عمرني لقيت ليه الجواب. حقه، شوف نقول على قضيه. قنعني. لا نقول لك الصراحه، وهاد الهضرة تسمعوا ليها مزيان، هضره كبيره. سير ريد. شحال ماشي ريل، هضره كبيره. بزاف ديال الدراري تيبغيو يخرجوا للغربه، غنحيدوا ليه لاباس عليهم. يا. لاباس عليه با هما تيخلصوا عليه حيت الفلوس. الصيف، اسمح لي نقاطعك، الصيف هو واحد الفرصة كتجيك فين تقدر تصوفي راسك، وال maîtres nageur ات بالرجوله كي بزاف ال maîtres nageur ات صوفاو من ال maître nageur. كاين جوج انواع تاع بنادم تيطلع للغربه. يا اما طلع قرايه، باك لاباس عليه. ما كايناش قرايه، تيبقى عندك جوج حلول: contrat ولا الزواج. باش نجيك نيشان، الدراري ولاد الشعب من قارض عندهم اللعبة ديال القرايه، حيد والدي ما عنديش. وانا طرات ليا، قريت ولقيت مشاكل مع عائلتي. تخيل مع واحد خالي، الله ياخذ فيه الحق في هذا النهار. الله ياخذ فيه الحق. سلفتو مليون، اسمع، قلت له بغيت نخلص، سلفني مليون. ما خرجش دار شي فيديو. وهي اسمع، سلفني مليون، داز الغدا قال لي ردها لي. قلت له راه بغيت نحطها في بالبط بروكه، راه هذيك 7 دابا مليون. انت سلفتي مليون؟ وراه انا دابا ماشي تندور على خوالي، حتى واحد ما بغى يسلفني. راه 7 هو مليون. سلفك؟ اه هو سلفني. حيت فاش حيت حيت دابا جاتني عجب انت سلفتي. لا، ما ديك الساعة ما كانش عندي مليون. عشان ديك الساعة مليون شحال؟ راه ما يمكنش. بزاف. سير كمل. درت Campus France. Campus France راه كلشي غيكون تيعرفو les procédures ديالو، تتقرا، تدفع للمدارس، عندك الحق ما عرفتش شي 12 مدرسه، دابا راه واقيلا قليل لهم داروا 10. قبلاتني واحد المدرسه. ياك؟ ما لقيتش اللي عطاني فلوس، ما مشيتش. كان خاصك. قال لي ما عندي، قال لي ما عنديش اصاحبي. راه شي يعرف بنادم تيسحبوا راه فرنسا صافي جينا صافي كذا، واش فهمتيني الدراري؟ راه كاين مواضيع مهمه، ولاد الشعب اش تيبقى لهم؟ يا اما يجي حارق مسكين، يا اما يدبر على شي كاوريه. و je pense الله يسهل على اي واحد داخل، الله يسخر ليه من حقه. باش تعرفوا الدراري بعدا واحد اللعيبة في فرنسا، التزويجه الاولى راه ما محسوباش. سمعتيني عشان هذا هو والله ما محسوبة. هذا هو الواقع. شحال من واحد كيجي كيتزوج التزويجه الاولى عاد كيتزوج الزواج. هذا هو الواقع. ولاد الشعب تتلقاهم جايين مجوجين ولا جايين بشي contrat ولا مسكين حارق، وال contrat ما بقاتش دابا، وكاع لا جاب contrat تيجيب contrat الفلاحه. بلاتي لا راه غير. كنشوف واحد اللعيبة قال لك اش كتشوف هذا ناس مع كيف صحابوني كنبقى حاضي شي لعيبة. هاد الدراري راه مسرع عيني هاد الدراري وصافي، راه ما كنشوف حتى شي حاجة. انا حتى عارف مادام تتفرج ما كاين والو. انا راه مع الدري عشيري خارج انا وياه تنهضروا، هادشي اللي كاين اخوتي. يعني الدراري شي بقى عندك الجواج هو تيمشي به كلشي الحريقه. الدراري انا ماشي نقول لكم ما تنصحش به ولا كذا ولا هو مضر وخايب، ولكن اخويا الله يكون في العوان، بنادم مقهور. الله يحسن العون. ما بقيتش نقدر نتجادل مع شي واحد شي يقول لي جيت بن عمان ولا كذا، ما تنقدرش. انا هذا الموضوع وليت كن éviter، نقول لك علاش. ما تن éviter ش حقيقة هادي عشيري، الله يكون في عوان بنادم تقهر. لا ماشي على هادشي، ماشي هادشي اللي بغيت نقول، كن éviter حيت دابا نعيا ما نحاول نوصف فهمتي المعاناة حتى هنايا، باش ما نقولكش عشيري حيت فهمتي كاين بنادم تيبغي يزوق لك الحقيقة، يقول لك l'Europe راه هو c'est vrai عندنا بزاف الحوايج زوينين، ولكن الا كنتي راسك راه غتعاني المعاناة. باش فهمتي ما تصحاباش غتجي غتلقى حلاوة، لا غتعاني. ولا ما كانتش عندك العائلة، شوف ما كاينش شحال واحد عنده عائلته هنا ما عقلوش عليه والله العظيم. l'Europe انا ما نقدرش نعاود شي لعيبات الدراري فهمتي ديال العائلة، ولكن انا راه طرا ليا باقي فاهمين الدار ما بقاش ميد الدار مقارنة مع شحال هادي، ولكن باقي فيها ميد الدار، باقي فيها العيش الكريم، باقي اخويا بنادم هنا داخل سوق راسو، باقي كاين السبيطارات الحمد لله. انا كنت في السبيطار اقسم بالله راني عرفت اقسم بالله مع دخلت كنت شدتني crise وهزوني l'ambulance مع عيط 5 دقائق كانت عندي l'ambulance. بعدا كتشوف هنا في الطريق هاي الدراري الطريق ديال l'ambulance، حتى شي طوموبيل ما كتدوز منها، كتمشي l'ambulance بوحدها منها، وتا كانت غادا وسط الطريق كيبان لك بنادم. ولكن هادشي راه في الفكر العقلية الدراري، راه ما يمكنش، راه صعيب تبدل شي حوايج. راه c'est vrai نقدروا فهمتي ن avancer يو في السبيطارات في اللعيبات هذه، ولكن كاين حتى واحد الحاجة واللي هذه خصها حتى هي حقيقة يتقبلها الواحد. كاينه ال question ديال العقلية حتى هي، كاينه question ديال الشفار غير العقلية، بنادم شفار وراه راه باينة، بنادم تيطلع المنصب تيمخرج ديال بنادم. هذه ما ندخلوا فيها. كاين عقلية ديال تشفار، انا وبعديه الطوفان، انا مخرج الفلوس نقرا ولادي ولاد الشعبي. ولكن علاش في نظرك؟ حيت بنادم ما تيخافش الله. من غير ما يخافش الله، احنا غنعاودوا نرجعوا للقضية ديال العقلية. حيت شنو هو العقلية؟ العقلية هو انه غنجي ما عنديش ديك الحرقة على ال poste اللي انا كندير، ماشي كنجي وكنقول هاد الفلوس هادو راه جايين من الفلوس ولا الشعب. اسمعني ولاش انت جاي؟ يعني خلاصه تعاود ترجع بانه بنادم ما تيخافش الله. كون كنت تخاف الله غتجي خدمتك correcte. Bien sûr. هادو تلقاهم ما تيعبدوا كاع الله وتيجيو خدمتهم correcte. علاه؟ حيت عارف راسو هو il fait partie d'un cercle، لا داك ال cercle هو ما دارش خدمته، حيت هو فاش تيخرج تيمشي مثلا لواحد البلاصة اللي خدام فيها واحد اخر، يعني تيقول انا ندير خدمتي هنا مزيان باش نمشي عند واحد اخر حتى هو يدير خدمته مزيان. وكاينه قضية اخرى، كاينه واحد القضية اخرى اللي ما ذكرتيهاش، شنو هي؟ هي كاينه المحاسبة. راه هنا سنتيم تيعرفوا فين مشى، سنتيم هنا تمخروا فين ما مشيتي. دابا راه قلت لك راه هذا الموضوع كبير بالجهد، انك راه ملي غندوي على العقلية، علاش كندوي لك على العقلية بالضبط؟ حيت العقلية دابا راه نمشيو ناخذوا حنا مثلا ناخذوا مثلا استاذ، فهمتي؟ راه يقدر يكون بادي مزيان، وواحد اخر تيدير شي لعيبات في الشكل هادي غيولي تا هو يدير بحالو وغادا. راه خاص منظومة من البديه، من الجدر ديالها تتكاد. منظومة منين تتبدا؟ تبدا من الدار، من الوالدين. وراه علاش كنقول لك العقلية؟ الوالدين ديالك لا ربوك على شي حاجة تتبقى غادي عليها، فهمتيني؟ الوالدين هما اكثر علاه. عاد المدرسة راه سميتها التربية والتعليم. Bien sûr التربية عاد كتعلم. راه دابا ما بقات لا تربيه لا تعليم، راه المدرسة خص تكون مربي باش تعلم، راه التربية سابقه التعليم. علاش ما يقولوش التعليم والتربية؟ التربية. وديك التربية خاص تكون جايبها معاك من داركم، يعني ما كنتيش مربي من داركم راه ما يقدر يكونوا تقرا، حيت القراية بلا تربيه ما ساهله ولا يقال والو. هذا combo، خاصك تكون مربي باش تقرا باش تزيد لقدام. ولكن كاينين دراري مربيين وقاريين ولكن ما كاينينش فاش، حيت انا منهم، راه انا فاش طلعت la fac راه ما لقيت فاش نقرا عشيري. vrai vrai vrai، بزاف ديال الدراري la fac تيضيعوا. درت عام الاول ما لقيت ما انا نقرا. عرفتي اللي كيصدمني شنو هو اللي شيصدمني انا؟ شنو؟ هو انه كنشوف الدراري ملي كيجيو من المغرب، وانا واحد منهم، تيجيو هنايا دابا باش يقراو اللعيبات، تيصدقوا هما المقودين اصاحبي، تيضربوا. الله يحفظك خويا. إلا محتاج شي خدمة فالبيرو ولا فال informatique ولا فال design ال graphique، مح مولتي برود حاضر معاك، سواء فال CV، رسائل تحفيزية، مونتاج فيديو ولا carte visite. غادي تلقى تعاون سهل ومناسب باش تبدا خدمتك. صيفط ليا message دابا فانستغرام @maha.multiprod33.